بعد كده بنشوف جومبا وهو مثبت ستيتش وبيقول له بقول لك ايه، انا مش عايز اقبض عليك عشان المجره دلوقتي، انا عايزك عشان نمشي مع بعض. فستيتش بيقول له انا مش عايز امشي معاك، انا عايز استنى عشان عيلتي. فجومبا بيقول له انت مالكش عيله، انا اللي صنعتك واخترعتك بايدي. فستيتش ساعتها بيطلع يجري منه. بعد كده بنشوف ناني قاعده بتودع ليلو، وده لانها لسه لغايه دلوقتي ما لقيتش شغل. بس فجاه الباب بيخبط، واول لما بتفتح بتلاقي ديفيد في وشها وبيقول لها انا جبت لك شغلانه في محل قريب من هنا، ولازم نروح دلوقتي عشان نلحق الشغلانه قبل ما تطير مننا. وفعلا على طول ناني بتطلع تجري معاه وبتقول لليلو خلي بالك من نفسك واقفلي الباب عليكي كويس. واول لما بتمشي من هنا ستيتش بيوصل للمكان وجومبا بيكون وراه، وعلى طول ستيتش بيخش البيت وبيستخبى في ليلو، وجومبا بيدخل عليهم وكان عايز يمسك ستيتش، لكن ليلو وستيتش بيجري منه، ولكن جومبا برده مش بيسيب ستيتش وبيفضل يرمي عليه اطباق عشان يمسكه. وبوكلا بيكون واقف بره وهيموت من الصدمه، وده لانه شايف البيت بيتدمر قدامه وده بيخالف حقوق الكوكب. وعلى طول بيجري على البيت وبيقول له جومبا انت بتعمل ايه، اهدى انت دمرت البيت كله. وفي الوقت ده ليلو اتصلت على كوبرا وقالت له ان في ناس غريبه عندهم في البيت وبيطردوها، وساعتها ستيتش بيمسك المنشار وبيفضل يهجم عليهم لغايه ما البيت كله بيتدمر. وبوكلا بيشيل ليلو وبيطلع يجري من البيت. ومن الناحيه الثانيه بنشوف ناني بتتفق على الشغل اللي ديفيد جابه لها، لكنها وهي واقفه بتلمح عربيه مطافي رايحه ناحيه البيت بتاعهم، وبتطلع تجري على طول عشان تشوف اللي بيحصل، ولكنها لما بتوصل بتكون الصدمه، وده لانها بتشوف ان البيت كله متدمر ومتفحم، وكوبرا كمان واخد ليلو في العربيه. وناني بتقعد تترجاه ان هو يديها فرصه ثانيه، ولكن كوبرا بيقول لها انا اديتك فرص كتير وللاسف كلها ما كانش ليها اي لازمه، وانا اسف مش هقدر اسيبها معاكي تاني. بعد كده بنشوف ليلو طلعت من العربيه وراحت عند ستيتش، وستيتش بيظهر لها بشكله الطبيعي، وليلو بتتصدم من شكله وبتزعل منه جدا لانه كذب عليها. وفي الوقت ده بيظهر جانتو وبيحبس ستيتش وبيحبس معاه ليلو بالغلط، وبياخدهم وبيطير بيهم بالسفينه، ولكن قبل ما يبعد ستيتش بيقدر يهرب من الوعاء، وبكده يكون جانتو طار بليلو. ولما ناني بتشوف ستيتش بشكله الطبيعي بتضربه وبتقول له فين ليلو انت اللي ضيعتها. وجومبا في الوقت ده بيجي وبيمسك ستيتش، وناني بتروح عندهم وبتتحايل عليهم ان هم يرجعوا لها اختها، لكن بوكلا بيقول لها ان الكلام ده ما ينفعش لانه ضد قوانين المجره. وجومبا التاني بيقول لها انه مش هيقدر يعمل لها حاجه، وناني بتفضل تعيط، ولكن في الوقت ده بيقرب عليها ستيتش وبيقول لها انا مش هسيب ليلو لان احنا عيله. وجومبا في الوقت ده بيمسكه وستيتش بيقنعه ان هم يرجعوا ليلو.